أحسنت أيها الشاعر. الشاعر علي بالعيد المكلاني، ناشط وشاعر يمني، يعتبر واحدا من أبرز أبناء الجالية اليمنية وأقدمهم في هذه البلاد. تشرفنا بمعرفته منذ بواكير سبعينيات القرن الماضي. شكرا أستاذ علي. نعم، تشرفنا بمعرفته منذ بواكير سبعينيات القرن الماضي، الأيام الأولى لتأسيس المركز العربي للخدمات الاجتماعية والاقتصادية. نعم، معيد وفوده إلى أمريكا منذ أكثر من نصف قرن، سعياً لإيجاد مستقبل أفضل له ولعائلته. يشغل حالياً منصب المدير التنفيذي للجمعية اليمنية الأمريكية الخيرية يابرا. رحبوا معي بالأخ أبي ظافر، كما يناديه الجميع، علي بالعيد المكلاني. شكرا على التقديم. حقيقة كنت مجهز كم قصيدة، لكن يبدو عندي 10 دقائق فقط، فسأحاول أن أجيب فيها قصيدة عن اليمن، قصيدة عن العالم العربي، وقصيدة غزلية، وإذا سمح الوقت رثاء. طبعا عندما العمر يناهز الإنسان لا يستطيع أن يحفظ الشعر، وفي خلال الأسبوع هذا اللي راح ألفت 4 قصائد، لأنه في غزل وفي جدل وفي عراس وفي مناسبات وإلى آخر. هذه القصيدة في ذكرى الثورة اليمنية 26 سبتمبر. قلت فيها سبتمبر وأكتوبر، مهما حصل ما بيغير موقفي، يا أبو نفير ولا لمخلوق راسي قد نسل إلا لرب الكون سبحانه كبير. سبتمبر الأمجاد مرحب ما همل، غيث المطاره واصبح الوادي خضير، وبانرحب ما نفح كادي يفل بأكتوبر المغوار واليوم المنير. سبتمبر التاريخ سهلك والجبل يتذكرك والشعب عالطاوه يسير، وضع طبعا متردي من ساحة التحرير، ناديت واشتعل قصر البشائر بالنور يسعر سعير، واعلنتها جمهورية والبدر فل، والشعب رحب بالهواتف والمسير. ثورة خبرها شاع إلى كل الدول، ومصر ناصر كان للثورة نصير. سبتمبر المغدور، سبتمبر المغدور، هل فيك نحتفل ولا نعزي هداف ماتت على السرير؟ وضع اليمن فيه المآسي والعلم، معلول من داخل وللخارج أسير، والحكم ظالم بين الأخوة ما عدل، هذا نصيبه بر والآخر شعير. ووحدة الشطرين، ووحدة الشطرين شلاها الشلل، وتنكروا الأخوة وطاعوا للنكير. كنا بنحلم وحدة الحب والعسل، ونحترم شرع المخوة والجوير، لكن ما هي وحدة القوس والحمل، والنهب والتمييز يعصرها عصير. سوء القيادة سببت كل الفشل، وتحالفوا معها عديمين الضمير، قلدكم الله العاشي خجل، سبتمبر لا يملأ الدنيا هدير، وهو الذي سبب في الضرر والخلل، ونصبوا عبد الملك يصبح أمير. ما
من الذي يا شعب خيراتك أكل؟ من الذي يا شعب خيراتك أكل ويملكون الأرض وانت كالأجير قصور في الخارج والداخل فلل، والشعب يرثى له على أرضه فقير، والحشد في السبعين أنا نازل نزل يوما مع أبو صرخة ويوما للخبير، أمم تنافس على طلعة زحل وإحنا ننافس بالجنابي والجفير. ويصنعون إنتاج مدهش للمقر، وإنتاجنا ماشي يوفر للفقير، لكن على الله نتكل هو الأمل. بعد الشدد والشر يأتي كل خير، لن نقبل الباطل وبكم من بطل، ولا البلاطي والمنافق والحقير. ختم القوافي بالنبي ختم الرسل، طه المبشر بالرسالة والنذير. هذه لما كانت الاحتلال الإسرائيلي في جنوب لبنان، هي عنوانها أين الضمير الحي؟ قولوا الذي خانوا أممهم والشعوب، قولوا الذي خانوا أممهم والشعوب لن يستحقوا العيش كلا والحياة. دنستم الأوطان، خربتوا الدروب، بعتم ضمائركم ونكستوا الجباه. لن يغفر الرحمن أوزار الذنوب، جثمانكم لا تستحق منا الصلاة. لبنان يتقطع شماله والجنوب، قتل وتدمير تجاوز في مدى، حرق البشر بالنار والأرض الخصوب، حتى المزارع والمواشي والمياه. في ظل صمت من شروقه للغروب، لبنان يمطر بالقنابل من سماه في فلسطين مثل لبنان الجنوب، إنسانها يسقي بلاده في دماء ست عقود، ينصب خيامه في الصلوب والقدس محتل، أين ذي يحمي حماه؟ والقدس محتل أين ذي يحمي حماه؟ وفي جحيم نارها من كل صوب، شعب العراق عايش نهاره لا مساه، الطفل والمرأة والشيخ الشحوب يستنجدون بالعرب آهاً بعد آه، يخاطبون الناس هل فيها قلوب؟ ضميرها يسمع إذا الداعي دعا، لكن نداهم في مهب ريح الهبوب، يا للأسف ما حد تجاوب في نداء. أين العرب ضاعوا وناموا في القلوب؟ والمسلمين أين غابوا والقضاء؟ أين النسور الجوية بالجو تلوب وقت العرض وقت العروض الرسمية؟ أين المشاة؟ أين الملايين المحبة للركوب؟ صرح السؤدد والكرامة والحياة، أين الضمير الحي في كل الشعوب؟ أين العدالة والمحاكم للجنان؟ مع السلام، مع السلام الصح، مع الحل الدؤوب، ونرفض الأرهاب من أي اتجاه. العيب في الحكام أنواع العيوب، ديما يميز بين راسه من حفاه، أقوالهم كالقيش ما فيها حبوب، وأفعالهم تعكس أقاويل الشفاء، حب الكراسي والمناصب والجيوب خلت دماهم مثل ما دم الشياء. لكن إله الكون علام الغيوب يمهل ولا يهمل قيادات الطغاة، حتى ولو صبوا قنابلهم صبوب، لبنان لن يخضع ولن تهتز قوى، النصر للأحرار دائم دوب دوب، لن ينتصر خايم مخبأ في دفاع، والنصر لك ولا الشهادة في الحروب. هذه وصية وانت أهل بالوصاة، زف زف الشهيد الحر في عرس طروب، والموت لا يرحم ولا منه نجا، حي المقاوم ذي تحدى للصعوب، وذي ناضل ضد الأعداء والغزاة، لن ينحني رأس المقاوم لن يذوب إلا لرب الملك. ويلا من عصاه، الموت يولد منها همجال الشعوب، من يخاف الموت لن يبلغ مناه. أختم بذكر المصطفى يجلي الكروب، جد الحسين الهاشمي ختم البيان.